نهفة سورية ما رح يفهمها إلا أهل جبلة. خلونا نتسمع على أحلى مكالمة. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضل معك سمر، كيف تساعدك؟ يعطيك العافية أنسة. الله يعافيك، تفضل. لو سمحتي أنسة، بدي أفتح الخط التجوال الدولي على هالخط هذا. لأي دولة مسافر حضرتك؟ والله قايل بعيد عنك ما تغربي عن أحبابك، بدي سافر، بدي أشتغل برات اللاذقية، بقى طالعين نشتغل بجبلة، يعني ما نتغرب بقى بنفتح خط دولي. حاطك باللاذقية وبدك تسافر لجبلة؟ أيوة بدنا نتغرب بدنا نشتغل بدك تدفع على التجوال الدولي؟ أيوة. عفوا، هلا بالنسبة للتجوال الدولي عندك إمكانية تستخدمه فقط بالدول اللي رح أذكر لك إياها. يعني ما هو الانتقال بين المحافظات يعتبر تجوال، لا هو الانتقال لخارج سوريا. يعني هلا بفهم من حكيك يعني جبلة ما معترفين عليها؟ عفوا؟ يعني جبلة ما معترفين عليها لجبلة؟ بس مو كتجوال دولي. ما كتجوال دولي. ايوه. طيب يعني هلا اذا طلعت انا برات اللاذقية بيفتح معي التجوال لحاله يعني؟ هو منه تجوال، هو اتصال ضمن سوريا محلي. ايوه يعني هلا ما فيني يعني بقى بده بيفتح معي نظامي على الشبكة. ايوه صحيح. ايوه يعني حتى لو سافرت يعني كمان على طرطوس كمان بيفتح معي؟ تمام، لطرطوس وحلب وحمص ما شاء الله وجميع محافظات دمشق. والله ما متوقع شركة MTM لهالدرجة بتزعم، يعني باللاذقية ما عم تفتح، حتفتح معي بجبلة؟ لا بتفتح مع حضرتك. لا الحمد لله طمنتيني يا أنسة. يا أنسة بس في سؤال ثاني، هلا الحمد لله خدمتينا بهذا، يعني ما بدنا ندفع شي مصاري زيادة هلا؟ لا تمام، ما بتدفع حضرتك مصاري زيادة. في حاطين اعلانات انتم حضرتكم بالطرقات العامة انه اطلب وتدلل. ايوه. كيف هذا يعني كيف بدنا نطلب نتدلل مثلا؟ انا دلالي صعب كثير كثير، يعني هذا مؤاخذة بقى، كيف فينك تحولينا مثلا 400 وحدة؟ عفوا، هو اطلب وتدلل بخصوص مواضيع بتتعلق بالخدمات، تمام؟ اذا حضرتك عندك خدمة معينة ممكن نساعدك فيها على 111. طيب اما تحويل وحدات فهذا بدك تراجع فيه مراكزنا. هذه ما فيها دلال، هذا دلال بمصاري يعني. عفوا هلا اطلب وتدلل مو انه حضرتك تحصل على الوحدات ببلاش، هذا شيء مو موجود عندنا. ايوه يعني ما فينا هلا، هذا ما في، ما داخله بالدلال هذه. في عندك سؤال ثاني تحب ساعدك فيه؟ والله ما في سؤال، يعطيك العافية أنسة. أهلا وسهلا، شكرا للاتصال. أهلا وسهلا، مع السلامة. الجبلاوي يخبرني ولا تاني يخبرونا بالتعليقات. بتشكركم، ما تنسونا من comment حلو و like و share.